معك حنان الوكالة قلعة فراغنا. شكون معايا؟ حنان الوكالة، الهضرة معاك ديك السيمانة. حنان الوكالة؟ لا. المهم اخو اللي غادي يتزوج هادي، ها ضرب على عرامك، هكا تسرط ما تعقل. ان شاء الله. هادي راه العجينة كتذوق منها. قلتي. عيط لك شي واحد؟ لا. لا عيط ليا. تا واحد. والو، كنعيطوا لك نضيعوا في التعبئات، شي حاجة ما تخطيها لينا والو. كتضيعي التعبئه. oui. فكرني فينا شي واحد اللي وكلنا ما لقيناه. يوكلك؟ على انت دابا في داركم ما كتاكليش؟ ايوا راه عايشه مع الخوت، خاص شي راجل اللي يوكلني، دركا ناكلها نص ماكله. ها؟ دركا ناكلها نص ماكله، عايشه مع الخوت. ولا تزوجتي في المدينة تولي كتاكلي عطاكوس وسلاطه. ياك مرحبا، زيد حنا هاد الظل ما بيناش الشمس. بغيتي الظل؟ ولا على تلقي انت مش كتقلبي على الظل واللي يوكلك. دابا سمعيني، شحال في عمرك؟ شحال؟ 44. فايته مزوجه؟ لا. انت اللي قلتي لي كتاكلي عبرات الزرع. اييه. عبره شحال فيها من كيلو؟ فيها واقيلا 30. 30 كيلو؟ الله اعلم. انت راكي ماكينة د الحصاد ماشي عبره، انت ماشي مرا. ملي تاكلي 30 كيلو بوحدك، ها؟ انت راه الزواج معاك خسارة، انت اش غادي يتزوج فيك بنات؟ اش انت دابا انت طويلة وصحيحه. اييه. ها؟ طويلة وصحيحه، بيضة طويلة وصحيحه. بيضة طويلة صحيحه كي الثلاجة. متر وسبعين. ايه. والغلط 80. الله اكبر. يعني انت تديروا الماكلة والتوب. انت من قلعه السراغنه. 2 متر ونص. ها؟ 2 متر ونص. لا بندير فيه الجلابه، بندير فيه 2 متر. رجلك واقيلا البلغه ديالك كتبان قد قسم ابتدائي الاول. راه باينة جوج بلاغي، البلغه اليمنية واليسريه بحال جوج تويميين ناعسين. 40. منين تلبسي 40 يدك راه مكتوبة كل نفس ذائقة الموت. ويدي طويلة عطات بها شي واحد الطرشات طايح. ها؟ يدي طويلة ولا عطات شي حد بها الطرشات طايح. اللي عطاتيه بالطرشه يطيح. هاتي يا خويا، لا بغيتي تشبع الطرش، الطرش والجوع هي غتاكل لك حتى العبرة ديالك هذه. فايته مجوجه. لا. عليها شكون غيتزوجك؟ شكون اللي غيزعم عليك؟ وباينين خوتك حتى هما صحاح. لا انا صح منهم. انت صح منهم. هذه تنتصورها غتزوج واحد قصر منها وتبدا تغوت عليه وتكحشو بالنص، يجي يوقف عاود تكحشو بالنص، يجي يوقف عاود تكحشو بالنص، يقول له هي ما غنوقفوش هذا النهار. لا لا كان قصر مني هزو من عنقو. ها؟ لا كان لا كان قصر منك شنو؟ نهزو من عنقو نخبطو معاه عرض. دابا دخلت عليك بالله، واش باغا تزوجي ولا باغا تلعبي المصارعة اليونانية؟ حنا خليناها نضحكو. بناقص من الزواج كاع. لا كانت شي حاجة مرحبا، ما كانش الله يجزاك. اجي نقول لك شحال يقدك من تفصيل اللوبيا؟ جوج تفاصيل وما تشبعيش. جوج خبزات تاع 40. كان كحلة الضلصي. هذا كيلو د اللحم تاكليه؟ لا اللحم ما عنديش، لا كان الدجاج. الدجاجة تاكليها بوحدك؟ لا. ها انتم اخوتي اللي بغى يتزوج ويحط الخلصة ديالو في الليلة، ها هي. تحط الخلصة ديالك عا في الغدا. لا كان في المدينة انا نعاونه. في المدينة؟ قلت لك لا كان في المدينة انا نعاونه، ندير البطبوط، ندير المسمن، ندير التغرير. تعرفي ديري البطبوط؟ سي تنعرف. اييه. اييه ندير الكسكسوري، ندير الحريره نخرجها نديرها. والبيتزا؟ كلشي. تعرفي ديري انت البيتزا؟ اييه. اش ديري؟ ما تعرفيش ديري. هذوك اليدين غادي يديروا البيتزا هذوك. انت راه الا بغيتي تحني نهار العرس خصك 4 كيلو، كيلو في يد اليمنية وكيلو في اليسريه وكيلو في رجل اليمنية وكيلو في رجل اليسريه، 4 كيلو عا حنة. المهم هضرنا معاك وضحكنا شويه. الله يكبر بك، والله لا طلعتي لي الضحكة وديها لاله حنان. شوفي احنا عارفينك ما كتاكلي على قد حالك وباغا تتزوجي. اللي بغى يتزوج هذا يشبع ضحك. تنضحكوا اخويا. الله يسهل عليك اختي، الله يسهل عليك. الله يسهل عليك. يلا. ما عمرك ما قريتي؟ قاري شي حاجة وين قليله، حنا الحوبيه، حنا راه الحروبيه. لا فين وصلتي في القراية؟ بغيتي نشوف كيف كنتي كتعاملي مع الاستاذ. كان تيضربني بزاف، كان تيحقر عليا. علاش؟ حيت كنتي طويلة عليه. لا ماشي كنت طويلة عليه، كان هوايا الواحد تيدير هادشي الحشيش، كنت نخاف منه صراحة. وما قريتيش معاه الفرنسي؟ لا راه عامل قريته وهربت. هربتي، ما قريتيش ديك le verbe je mange tu as mangé؟ العام الثاني مشيت لقيت هو اللي قريني وانا نهرب. اللي قراك في العام البيت الاول قراك في البيت الثاني. اي مشيت ما تبقيتش المرة الثانية، العام الثاني لقيته هو وانا نهرب ليه. والله الله يكبر بك حنان، ضحكنا معك شوية الله يحفظك. ايوا راه خويا تنقول انا اللي كان ما عاد نكذب، هي قريب العطاويه، انا واحد طلعت السلاغنه، انا واحد العطاويه. واخا مرحبا، نعرف العطاويه الله يعمرها دار. انا منها، يلا الله يعاونك الله يسهل. الله يحفظك، شكرا شكرا. راه هذاك الراديو هنا عندنا سيدي ما فيهاش، بقاش يشد لنا الراديو. اللي راه كاين مشكل، هما غادي يصلحوه اختي، غادي يصلحوه. يلا قلب العطاويه. الله يحفظك، شكرا.